الفياق بكري بالذهب مشري. اللي قالوا هاد الهضره كان عندهم واحد الميساج بغاو يوصلوه لينا، وانا درت هاد الفيديو باش نشرح لكم ونقول لكم الميساج اللي بغاو يوصلوه لينا. داكشي علاش في هاد الفيديو نعطيكم 8 ديال الاسباب علاش خاصكم تفيقوا غدا بكري. كنتي اول مره كتفرج فيا السلام، انا فهدر اللي كنقدم لكم ان شاء الله كونتوني اللي يفيدكم ويعجبكم في نفس الوقت. ديك الساعه ما تنساش دير سبسكرايب تاكتيفي لا كلوش، واهم حاجه الانستغرام ديالي في لا ديسكريبسيون. عندكم اي كاسيون انا موجود، واخا هاد الايامات وليت كنتعطل شويه على اللي كيسولوني في انستغرام، ولكن راه عندي الباك عندي قرايه، ما عنديش انستغرام، مره كندخل ليه من تليفون اخر. غير صبروا عليا شويه. نبداو. كاين واحد الحاجه ضروريه خاصني نقولها، لان كاع هادشي اللي غنقول دابا حد العلاقه غير بلي زيتيديون. واخا باطر انا ماشي ايتيديون جاي بغيت نتفرج في هذا الفيديو، تقدر دير اسقاط داكشي اللي تنقول على داكشي اللي بغيتي دير باش نقول كل سبب غادي تبان لك اكثر. باش هذا الفيديو المثال اللي انا نعطيه فيه ولا المواضيع اللي ندوي فيهم غير ديال لي زيتيديون، حيت انا اول حاجه ايتيديون، وثاني حاجه عارف ان اكثريه ديالكم لي زيتيديون اللي كيتفرجوا في هاد لاشين. نبداو باول سبب. في الصباح ماشي هي في الليل ولا في اي وقت اخر. واخا تكون تقول انا ما كنقدرش نقرا الا في الليل، جرب هذيك غير هضره حيت ما فيك ما تفيق الصباح، ولكن جرب. اين فوا غادي تجربها غادي تشوف الفرق ديال التركيز ديال الفعاليه. واهم حاجه ولا من اهم الحوايج انهم ما تيكونوش ديستراكشنز ولا ما تيكونوش دوك الالهاءات اللي يكونوا في وسط النهار ولا في الليل. مثلا واحد صيفط لك ميساج، مثلا صاتك شي نوتيفيكاسيون، الا كنتي فايق مع 6:30 ولا 7 وكتقرا، راه ما كاينه حتى حاجه تقريبا اللي غادي دير لك النفسيه ديالك ما تيكونش فيها بزاف اللي خاصك تفكر فيه من غير داكشي اللي قدامك تاع القرايه. انا هاد العام عندي الباك، واحد الايامات كنخسر ليا النعاس، كنت كنبقى فايق حتى ل4 حتى ل5 وكنبقى ناعس في النهار، ولكن من بعد قاديت ودابا مقاد واحد الروتين انني نعس مع 10 ونفيق مع 6:30 5:30 على حساب اشنو عندي في الصباح. والله غادي فيه مزيان. كاين بزاف ديال الدراسات اللي كيبينوا ان القرايه في الصباح احسن بزاف من اي وقت اخر. كاين واحد الدراسه كتقول ان العقل كيكون خدام ومركز مزيان من 7 الصباح حتى ل2، يعني هذا هو احسن وقت للقرايه. واللي مجرب كتب في الكومنت باش بنادم يتستافد اكثر ويقتنع اكثر. صباح خير. دابا يلاه جيت من الجامع من الفجر 7:30. غادي نقرا دابا دي بولار سي. والفكره اللي بغيت نوصل لكم انه حاليا ما كاينش ديستراكشنز، ما كاين لا واحد يصيفط لك ميساج، ما كاين حتى ماتش، ما كاين يعني ما كاين حرفيا حتى حاجه اللي غتخليك تنوض وما تكملش قرايتك، الا حاجه وحده هي انني انفوا طلع الشمس مع ديك 8 ديال غنمشي نتريني شويه عاد نرجع نكمل. هذا هو السبب الاول. ندوزو دابا للسبب الثاني اللي كيكون وسط القرايه، يعني وسط العام، اللي في هذاك الصباح تقدر تراجع داكشي اللي غتقراه قبل ما تمشي لليسي. كاين بزاف ديال الناس كنعرفهم بغاو يديروا هاد الحاجه، ولكن ما كيسيبوش ليها الوقت في الليل عندهم ما يدار، وفي الصباح كيفيقوا كيمشيو يقراو. علاش ما تفيقش قبل بواحد الساعه تراجع كاع داكشي اللي غادي تقرا وندخل انت عارف شنو غادي تقرا لك وغادي تفهم اكثر وغادي تكون عندك واحد الخلفيه على شنو غتقرا. وفريمون هذه من غير الصباح ولا ماشي الصباح، انك تكون عارف شنو كتقرا قبل ما يتقرا هي واحد الحاجه اللي كتنفعك بزاف وكتحطك في الصوره ديال اشنو غادي يشرح لك هذاك الاستاذ، خاصه في لي ماتيير سيونتيفيك، مات، فيزيك، اس اي، غتنفعك بزاف. يعني فيق الصباح قبل مثلا قاري مع 8:30، فيق مع ديك 6:30 وراجع داكشي اللي غتقرا في النهار، ماشي وانت مرتاح وعارف شنو غتقرا في النهار. هذا هو السبب الثاني. ندوزو للسبب الثالث اللي هو تايم مانجمنت ولا الاداره ديال الوقت، اللي حطيت عليه فيديو قبل، ضروري خاصك تفرج فيه. هذاك الوقت في الصباح هو مزيان باش تخطط كيفاش غادي يدوز نهارك. راه ديك الساعه في الصباح راه تقدر تاخذ منها 10 دقائق تقاد فيها نهارك كيفاش غادي يدوز، وهذيك 10 دقائق غتوفر لك سوايع في النهار ما غاديش يضيعوا لك. مثلا اليوم انا عندي فرض الاربعاء، واليوم مثلا الاثنين، غادي ندير في وقت في الصباح ديال الاثنين غادي ندير في التودو ليست ديالي، خصني نراجع داك الفرض ديال الاربعاء. ماشي شي وحدين كينساو بلا راه كاين اصلا شي فرض وتا النهار قبل الفرض ولا كيبقاو ساهرين الليله قبل الفرض عاد كيبداو يراجعوا. المهم هادشي غادويش عليه بالتفصيل في هذا الفيديو، تفرجوا فيه. الحاجه الرابعه والحاجه اللي مهمه وعن تجربه، انا الفياق في الصباح كيقلل ستريس، وهذه ماشي انا اللي كنقولها، هادو كاينين دراسات كيقولوا هاد الهضره، ماشي وحده ماشي جوج ماشي 3 دراسات كيقولوا هاد الهضره. صراحه عن تجربه، شوف غير في العطله فاش كتفيق معطل كيفاش كتفيق مخربق، ولا العكس لا فقتي في الصباح كيكون راسك مزيان تدوز نهارك مزيان. حتى الساعه البيولوجيه ديال البنادم خاص بنادم ينعس فاش تغرب الشمس ويفيق مع طلعت الشمس.
الحاجه الخامسه، الحاجه اللي مهمه بزاف هي صلاه الفجر. فاش تصلي، هي ماشي صلاه الفجر، صلاه الفجر هي السنه، صلاه الصبح هي الفرض. فاش تصلي صلاه الصبح في الوقت ولا تصلي قبلها صلاه الفجر، راه شي حاجه اللي شي حاجه اللي غادي تحاول تمشي غير في نهارك في حياتك كامله. وكاين بزاف ديال الاحاديث اللي كيدويو على الفضل ديال صلاه الفجر. بحال واحد الحديث قال صلى الله عليه وسلم: من صلى ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها. تخيل غير دوك 2 ركعات، غير دوك 10 دقائق ماكس غادي يكونوا احسن من الدنيا وما فيها. يعني من شو اكثر حاجه بغيتيها في الدنيا تخيلها في بالك، هاد 2 ركعات غادي تكون اكثر منها. كاع الصلاه ديال الصبح والصلاه ديال الفجر في وقتها مهمه وخاصها تكون في حياتك. الحاجه السادسه والغنية عن التعريف، السبور ولا الرياضه في الصباح هي واحده من احسن الحوايج اللي تقدر ديرها في نهارك، واللي غادي تخليك اكتيف في النهار ديالك كامل. بزاف ديال الناس كيتصحابوا انك لا فقتي وجريتي في الصباح ولا درتي شي ايفور غادي تبقى عيان النهار كامل. هي لا، العكس. ولا عن تجربه بصح كنت نمشي لاصال في الصباح كان النهار ديالي كيدوز مزيان. جربوها، ديروا شي سبور مثلا الا كنتو كتمشيو لاصال، سيروا في الصباح شوفوا النهار ديالكم كيفاش غادي يدوز. وديجا ان فوا تفيقوا وتحركوا مثلا في ديك الشمس غادي تفيقوا مزيان، غادي دوزوا نهاركم مزيان. وفاش تسالي دوزوا تاكلوا شي فطور مزيان فيه الفايت، فيه عصير، فيه شحال من حاجه. هذاك بالنسبه لي هو احسن صباح يمكن ليه يدوز. دابا راه 8:15 تنجري شويه باش نطلع لا شالور ديال البادي ديالي، في نفس الوقت باش ما نضرب ما حتى حاجه. في نفس الوقت كاين البرد، خصني البرد بزاف، ضروري نسخن شويه. البرد راه فريمون كاين البرد. ساليت جري، بقى لي نخدم شويه تراكسيون. جريت تقريبا شي كيلو ونص بحال هكاك. طلعت شويه فيتاس حيت مجريش بزاف، انا خدم تراكسيون، خدم داكشي اللي بغيت نخدم. دابا رسميا ساليت لوندريمون في الصباح، صباح زوين. الحاجه السابعه، واحد الحاجه مهمه بزاف، هي تحقيق التوازن ما بين القرايه والحياه ديالك. مثلا انت فقتي في الصباح عندك بزاف بغيتي دير شي حوايج اللي غير القرايه، مثلا خدام على شي حاجه، خدام على الفيديوهات، بغيتي تمونطي فيديوهات، عندك الباك ولا عندك شي نيفو اللي خاصك تقرا فيه بزاف. الفياق في الصباح كيوفر عليك بزاف د الوقت، تقدر مثلا تمونطي داك الفيديو اللي بغيتي تمونطي وتخلي النهار للقرايه، ولا دير العكس تقرا في داك الصباح وتخلي المونتاج لوقت اخر. يعني كيعطيك وقت اكثر باش توازن ما بين القرايه وداك الشيء اللي بغيتي دير. من غير القرايه مثلا الخدمه وداك الشيء اللي بغيتي دير، اي حاجه كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو. والاخر هو انه يمكن لك تطور عادات اللي مزيانين، بحال كيما قلت لكم سبور، صلاه في الوقت، القرايه مثلا تقرا كتوبات، دير شحال من حاجه اخرى. وفي نفس الوقت ما غاديش تضيع داكشي اللي بغيتي دير، مثلا بحال الخدمه ولا القرايه، الحاجه اللي مهمه واللي بغيتي تركز فيها اكثر غديرهم بجوج او ميم طون. ما غاديش تضيع حتى وحده فيهم. ماشي بحال الا كنتي كتفيق معطل وعاد كتبغي مثلا دير المونتاج ولا تقرا كتاب وانت عندك 4 الفروض في الاخر السيمانه. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو خفيف ظريف. تسناوني فيديوهات اخرين قريب ان شاء الله. وما تنساوش الصلاه في الوقت.